Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais préparer des brioches turques super moelleuses et très délicieuses. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة اش ام ديليس. نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر فطائر تركية كيجيو رطبين بزاف ولذاذ وسهلين في التحضير، نتمنى يعجبوكم. وبالنسبة للمكونات غادي نحتاجو الفرينة لا فارين، ماء غازي بحال شكل دوالماس، لو غازوز، نص كاس ديال زيت الزيتون، لويل دوليف، كاس ديال الحليب دافي، لو لي تياد، نحتاجو السكر، لو سكر، الخميره المعجونه، لا ليفور بولونجير، ونص معلقه صغيره ديال الملح، لو سيل. في واحد الاناء او في قصريه غادي نوضعو فرينه. دون ان بول j'ai mis la farine, نضيف ليها السكر، لو سكر، لو سيل، الملح. نخلط هاد المكونات. je mélange les trois ingrédients. نضيف زيت الزيتون. je rajoute l'huile, le lait، الحليب. بالنسبه لزيت الزيتون تقدروا تعوضوه بالزيت العاديه. وغادي نضيف الماء الغازي، هذا هو المكون اللي تيخليهم يجيو رطبين بزاف، لو غازوز. وعاد نضيف الخميره، جو راجوت لي ليفور، ونخلط هاد المكونات. ماشي ضروري ديروا العجانه، يعني تقدروا تعجنوهم غير بيديكم. vous pouvez faire la pâte à la main. بعد ما تجمعت لي العجينه كتكون رطبه بزاف وكتلصق في اليدين. لا بات اي تري مول اي الكول دوا. الا توفرات عندكم بحال هذيك الاله اللي كتجمع العجينه باش ما تعذبكمش كتلصق في اليدين، ما توفرش عندكم غادي تعاونوا بشويه ديال الفرينه وما تكثروش باش تقدروا تجمعوها. وضعت شويه الفرينه في الاناء. j'ai mis un peu de farine dans le bol et je vais la laisser reposer à peu près 45 minutes. غادي نوضع العجينه ديالي في الاناء، غادي نغطيها بالبلاستيك الغذائي وغادي نخليها ترتاح تقريبا 45 دقيقه. بعد ما دازت المده كما كتشوفوا معايا العجينه خمرات مزيان. ما بات ا تريبلي دو فوليوم. غادي نخويها من الهواء. جو في لا ديغازي، وفوق سطح العمل اللي رشيت بفرينه غادي نحاول نشكل واحد الحربول. sur le plan de travail je vais mettre un peu de farine, je vais essayer de former un boudin. ومن بعد قطعته باش نكون كويرات متوسطه. j'ai coupé le boudin, j'ai essayé de former des boules. درت كويرات متوسطه الحجم. بالنسبه للحشوه خديت الجبن التركي مع معدنوس مقطع طريفات صغار. pour la garniture j'ai utilisé le fromage turc. je vais le mélanger avec le persil haché. وغادي نبدا نعمر الفطائر ديالي. خديت الكره الاولى غادي نسرحها بالمدلاك. je vais commencer à préparer mes brioches. j'ai aplati ma pâte en forme ovale. pour l'épaisseur ça doit pas être trop fin. دلكت العجينه على شكل بيضاوي، العجينه ما خصهاش تكون رقيقه بزاف. من بعد قطعتها من الجناب. j'ai coupé ma pâte sur les côtés.
ومن بعد عمرتها بالجبن. J'ai mis ma garniture. Je vais essayer de croiser les deux bouts. إلا ما توفرش عندكم الجبن التركي تقدروا تعوضوه بالجبن المالح اللي كيتباع في الأسواق، حتى هو كيجي مزيان. Pour le fromage turc, vous pouvez le remplacer par le fromage salé. ونستمروا حتى نكملوا الكرات اللي عندنا. بالنسبه للحجم ديال البريوش كيبقى على حسب الذوق ديالكم، يعني الا بغيتو ديروا صغر كتشكلوا كره شويه صغير من هكا. هاد البريوش هذا واحد الصديقه ديالي تركيه هي اللي وراتو ليا، وبغيت نتشاركو معكم لان فعلا كيجي ناجح، وان شاء الله حتى نتوما ينجح معكم من اول تجربه. ومن بعد ما ساليت كما شفتوا معايا ما تيحتاجوش يرتاحوا، كيخمروا في البلاصه الوقت اللي كتساليو الخدمه ديالكم كيكونوا هما يعني خمروا، لان هذاك الماء الغازي هو اللي تيخليهم يخمروا دغيا. Une fois j'ai fini de former mes brioches, j'avais pas besoin de les laisser reposer grâce à l'eau gazeuse. وغادي ندهنهم بصفار البيض اللي خلطت مع نقيطه ديال الحليب وشويه ديال السكر كلاصي. J'ai badigeonné mes brioches avec un jaune d'œuf mélangé avec quelques gouttes de lait et un peu de sucre glace. ومن بعد زينتهم بالزنجلان وبالبافو. J'ai saupoudré mes brioches avec du sésame. سخنت الفران على 180 درجة وغادي نوضع البريوش ديالي. J'ai préchauffé le four à 180 degrés et je vais enfourner mes brioches. الوقت ديال الطياب ديالهم يبقى على حسب الفران ديالكم، يعني ما تنخليهمش يعني يطيبوا بزاف حيت غادي يقصحوا، غير كتشوفوهم تنفخوا وتحمروا يعني راه وجدوا. La cuisson reste selon votre four, il faut pas les laisser trop cuire. البريوش ديالي وجد كنقدموه بالصحه والراحه. مي بريوش سون بريت، وكما كتشوفوا معايا كيجيو رطبين بزاف ومهويين، صراحه رائعين وكيستحقوا التجربه. ونقدموهم كفكره عشاء مع الصبه اولا الشوربه. نتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتجربوها، وإلا جربتوها ما تنساوش تبطوا عليا الخبار. On se donne rendez-vous samedi إن شاء الله pour une nouvelle recette. نتلاقاو إن شاء الله نهار السبت مع وصفة جديدة. دمتم في رعاية الله والسلام عليكم.